حق بان اولادهم ان عقفته يوح كستود دقمده وقبع عطان بهشان وهو حق اولادهم انا ونا حق وحيد كل انهين عشورته محي هاي تاي ان ابي حسان نقلاش قيسان حرمرين تدقان كه مامل كدولة دهوسة دقمدة سلاحلي وهقامين ايو ماير كدقمدة سلاحلي محمد عبد هاري ايا بانين يهجاتين وحايكا سميين بلقي هراء ديگان كدن بريالي كاسو كترسان دقمدة سلاحلي ما دام هدا او سعودو نسمها دام كوين ديگان كدن بريالي سيدد كا ايو حولوه اي سوكو ميلقارا وسي استعمالان اسلامر كان ايوغا عبان بلقي هراء ديگان كدن بريالي وحانا لو بنيي لون دياريي قوبتي اي كعب الهايين دادك اي حولوه شاقادان بنينتا يهجا چينتا اي بالغا ديگان كدن بالريالة وكفوليي وحا قرب سعودي درينتي مغالادا اي ديگان كا ماير كدقمدة سلاحلي محمد عبدي هاري وهالكا كهالي ايا كورمي شاقادا اي هالكا كقبتان وحانا وينتا راعيي اني ديارو يهين مركستاك قول ديگان هان اني بلشادا او ديگان وحنا وشعب كديجان كدم بالريالة وقباقين عشور تصاب حيان. ما أنت واحد قوتنا بنين صبدي علوه كعب الهاين بلجان وآه بلج على بعض الحاد مجالد بالريالة اللي هذا هاي بلجي هراء يبلج الشيخ ختم بيع يبلج الوضوح مركان لبدي بلجي هراء ويسكوح جانس دينوك نهيبة بلجان نوك السوق عن هاي لبدا بلجي هراء من البيب على جحر منه شقدي بكسع طوى تاعي شركة كي بس قعدت كوه هاي صح ما دام magaaladii aan meel kale ma ka dhaansato lahayn waxa laga marmaan noqotay in balligan aanu banayno sabadii xooluhu ka cabilaayeen iyo bartii biyuhu soo mari laayeen markaa sidaas aan ugu nimid waana kulli hawl maalmeedkayaga maxay heetay shaqo ee waajibka nagu ah inaanu deegaanka la shaqeyno una adeegno magaalada Dambiyaale waa magaalo kamid ah magaalooyinka hoos imaada degmada Salaxley waa magaalo runtii taariikh iyo fac weyn intaas aan cagaftay ugu soo dirnay حق بان اولادهم ان عقفته يوح كستود دقمده وقبع عطان بهشان وهو حق اولادهم انا ونا حق وحيد كل انهين عشورته محي هاي تاي ان ابي حسان نقلاش قيسان حرمرين تدقان كه يه طلابه كستود سحانون قادنو وحا حق ان دو كل انهي ان انت هاي نقلاش قيسان دو كل حق وحنا وقل لهم وحي انا ونا قبع عطان ان انا هشان ما شقيسان shaqaalaan idin leenow oo dad ay igmateen baannay dad doorateen baannay dad codkiina ku yimid baannay dad codkiina ku tagayaanay marka waxaan idin ka codsanayaa deegaan ahaan idinkuna inaad na garab istaagtaan anaguna waxyaabihii maxay haytay mas'uuliyadda aan idin sidnaa ay na faraysay sharciga noogu lahaydeen insha Allah ta'ala inaan la qabanno dhinaca kale xubno kamida odayaasha deegaanka Dambiyaale ayaa maamulka dawladda hoose ee degmada Salaxley waxa ay uga mahad celiyeen isla markaana ay ugu duceeyeen hawsha ay ka fuliyeen balliga Dambiyaale iyagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan maamulka dawladda hoose ee degmada Salaxley iyo sidoo kale golaha deegaanka ay maayirka iyo xulufadiisba mahad ilaahay iyo kuna mahad baylin ee kolka hawsha ahay naga taakumeeyay iyo hawlaha oo dhan mahad baylin way ku mahadsan anagaana ilaahay baa mahadana le أنا خروج وأنا في عنا هاي سوى الباء إلى هاي مهدي ساسع له وركب ما أنت ولا ركبت وحكى لدي من ديه لا يدين معلنا وحقوف ولا برو يحول ولا كشر ده ما أنت وحكى من العقب تاع يدك مدي مدي أخذي وح وح وام هذا أنا وهاي هذا وح كلا إلى هاي لقصي أنا تقول دك مدي يدي وها وقطع عنا تقول حق عن قرسي أنا بقول سارد بيرد وحنا قلق قطع أمبا ميديا جوا أي مركز أول دولي أنا حلق لقب تان تزام كبا أو جوا هني إنه هو صادرة أيار أو جوا هني هل كان هو مقام كده على أنا أقول كيف حلق لقب تبا وأود عيني أنا ما بمدينه خلاص كل شيء خال فلنا يا مركز أنا هو أود عيني أدي وحنا لقب تبا مركز يا وانا السلام إنا وانا إذا كم هذا لو حا ما أنت جود يقضي ما يفيد كمذ بذكر إلى هاي نيجي هو يذكر الشيء كمان waxaynu dayactir ballaran ku sameeyney balligii Sheekh Xareed ee beerta Sheekha ku yaalay taasoo ay qayb weyn ka qaateen maamulka degmada Salaxley oo ugu horeeyay Maayir Haariye iyo Maayir ku xigeenka Eid Aden oo isaguna hawsha ka qaatay qayb weyn libaax la ka soo qaatay
خضر آدن ويسوقنا أها لكي هاوشن سكسو دبردي دمان تود وانو ما هتنقيا وحن رجيني يا إن دقمة ما ملكيدو ما يركوي مقليا إن أي ديجان كا وحي كتني من دارنا هاي ريدم بريالة يو ديجان ندا كلاس سلحة هوستا كا إن الجارسيين وحقبتك سيداي مك هاي عقف توش قينا يسو وي بلقى وبنينا يسو إن ديجان ندا كلا وحي كتني من أي والله سعدان مركو مامل وناكسن دقمة تشوجو وحول الباوي هجاجية مركو مامل كي نقص حدنا وحول الباوي نقح معنا يا إلهي بقى ما هذا له أدي أدب نصور دوينة يا دقمة مامل كي دقمة سلح لي يدمان أول يدنا ليلة أو يدنا قبل بحلك قاعدة تي وارن كاس يلفت صور رندرسي وديجان كيا موليد محمد سعيد دقمة سلح لي.